المكون هو الخروب أو الخرنوب. الجميع يعرف الخروب أو الخرنوب. لدينا وصفات بالخروب. غير متوفر عندك الخروب ولديك دبس الخروب، تابعي معي الفيديو للأخير لتتعرفي على هذه الوصفات الفعالة في علاج التجاعيد وكذلك الوقاية من ظهور التجاعيد على بشرة الوجه. نبدأ أولا بأخذ الخروب. نأخذ قرون الخروب أو الخرنوب من عند العطار، وطبعا اطلبي منه أن يطحن لك الخروب مع بذوره. هنا نحتاج الخروب مطحون مع البذور. وبعدها في البيت قومي بغربلة الخروب بهذا الشكل للحصول عليه على شكل بودرة ناعمة. قلت في البيت يصعب طحنه مع البذور. اطلبي من العطار يطحنه مع البذور. نحتاج هنا البذور فعالة، لها فوائد كثيرة لعلاج التجاعيد والخطوط الرفيعة. نبدأ أولا بأول وصفة، وقلت كذلك لدي وصفات بدبس الخروب إذا كان الخروب غير متوفر عندكم. أولا نأخذ ملعقة صغيرة من بودرة الخروب. قلت غربليها أو انخليها جيدا حتى لا تأذي لك البشرة. وبعدها المكون الثاني نضيف كذلك هنا ملعقة صغيرة من الترمس المر. ترمس مر بديل الترمس المر يمكن استعمال الحمص، بودرة الحمص. ثم نضيف ملعقة صغيرة من الزبادي الطبيعي، يوغورت طبيعي أو الروبة. يمكن استبدال الروبة هنا بالحليب. إذا كان متوفر الحليب يمكن استعمال الحليب السائل أو الحليب البودرة. نخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض. بالنسبة لصاحبات البشرة الدهنية أنصح بإضافة ملعقة صغيرة من عصير الليمون. بالنسبة لصاحبات البشرة الجافة جدا وبها قشور أنصح بإضافة ملعقة صغيرة من زيت السمسم إذا كان متوفر. غير متوفر زيت السمسم يمكن استعمال زيت الزيتون أو زيت اللوز الحلو لهذه الوصفة. بالنسبة لمن بشرتها بها تجاعيد عميقة مثلا فوق 50 سنة أنصح هنا بإضافة ملعقة صغيرة من زيت جنين القمح أو زيت الفيتامين إي أو زيت بذور العنب. هنا بالنسبة لمن لديها تجاعيد عميقة قلت فوق سن 50 نضيف الزيوت التي سبق وذكرتها، لها فعالية كبيرة في محاربة وعلاج التجاعيد. دائما على بشرة نظيفة يجب أن تكون البشرة نظيفة من قبل. نغسل البشرة بالغسول المناسب. بالقناة توجد أنواع غسول واختاري منها حسب البشرة ومشاكلها. نجفف البشرة وبعدها نقوم بتوزيع هذا الماسك بداية دائما بالرقبة وكامل بشرة الوجه حول العيون، وكذلك يمكن وضع هذا الماسك على منطقة الجفون وعلى الجبين كذلك. نترك هذا الماسك إلى أن يجف تماما وبعدها نقوم بغسله مباشرة بالماء البارد. ويجب ترطيب البشرة بنوع الزيت الذي قمنا باستخدامه في هذه الوصفة، مثلا زيت جنين القمح أو زيت بذور العنب، أو كذلك يمكن الترطيب بزيت الزيتون، ولكن في الليل زيت الزيتون لأنه يعمل عكس النتيجة. إذا قمنا بترطيب البشرة به في النهار يسمر البشرة. نستعمل هذا الماسك بشكل يومي والنتائج تبدأ في الظهور من أول أسبوع لاستخدامك المنتظم لهذه الوصفة.
طبعا صلاحية هذا الماسك لمدة أسبوع. احفظيه في علبة تكون معقمة في الثلاجة، صالح الاستخدام لمدة أسبوع كامل. وبعدها يمكن تجديد الوصفة حسب الرغبة. آمن للحوامل، للمرضعات، يمكن كذلك استعماله للرجال. وبالنسبة للبنات كذلك يمكن استعماله للوقاية من التجاعيد كذلك. لا مانع أبدا من استخدام هذه المكونات الطبيعية. ننتقل لعمل الوصفة الثانية. نحتاج في الوصفة الثانية إلى دبس الخروب. إذا كان الخروب غير متوفر عندك في البيت وعندك دبس الخروب وأحببت عمل هذه الوصفة للاستفادة منها في علاج التجاعيد قلت وترطيب البشرة وحل معظم مشاكل البشرة مثل حتى حب الشباب وآثار حب الشباب تعالجها هذه الوصفات. نأخذ ملعقة طعام كبيرة من دبس الخروب، وكذلك نضيف على دبس الخروب هنا إذا كان متوفر عندك نشا الأرز أو بودرة الأرز، نشا الأرز نضيف ملعقة صغيرة من نشا الأرز، ونضيف كذلك ماء الورد، ملعقة صغيرة من ماء الورد، ونخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض. بالنسبة لصاحبات البشرة الدهنية نضيف ملعقة صغيرة من عصير الليمون. بالنسبة لصاحبات البشرة الجافة جدا أنصح باستخدام زيت لوز حلو أو زيت السمسم. لصاحبات البشرة الجافة جدا هذه أنواع الزيوت تفيد البشرة. نخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض ونتركها لحوالي 5 دقائق، وبعدها نقوم باستعمالها على البشرة. يجب أن تكون البشرة نظيفة من قبل. نستخدم هذا الماسك على بشرة نظيفة. نستعمله على كامل بشرة الوجه بداية بالرقبة وحول العيون، وكذلك يمكن استعماله على الجفون. نتركه لمدة 30 دقيقة ثم يغسل مباشرة بالماء البارد، والترطيب كذلك حسب نوع البشرة. واستعمال هذا الماسك يكون بشكل يومي، ظهور النتائج كذلك من أول أسبوع. آمن للحوامل، للمرضعات، للرجال والبنات كذلك يمكن استعمال هذه الوصفة لهم من عمر 10 سنوات فما فوق يمكن استعمالها وبكل أمان. بالنسبة لسن فوق 50 سنة نضيف الزيوت التي سبق وذكرتها في أول ماسك.